تشكل النظام العالمي الحالي بمؤسساته وقانونه الدولي بعد انتصار الحلفاء في الحرب العالمية الثانية على ألمانيا النازية ومن كان يقف في خندقها. وكان مجلس الأمن الدولي بأعضائه الدائمين وحق النقد الفيتو وليدة هذه المرحلة المفصلية في التاريخ الحديث. واليوم تزداد الانتقادات للمنظومة الدولية كما تزداد الدعوات لإصلاح مؤسسات الأمم المتحدة. ضيف الحلقة الأستاذ المحاضر في القانون الدولي بجامعة جورج تاون في واشنطن الدكتور داود خير الله. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في قراءة بين السطور. الدكتور داود خير الله باحث وأكاديمي وأستاذ محاضر في القانون الدولي بجامعة جورج تاون في واشنطن، يقول إن الدول التي تتحكم في مجلس الأمن الدولي حولت الالتزام باحترام القانون إلى التزام بالوقوف ضده، بعدما جعلت اللجوء إلى العدالة أمرا انتقائيا لا يقع سوى على الضعفاء. الدكتور خير الله يدعو إلى إصلاح المنظمة الدولية ومؤسساتها، ويؤكد أن الغرب لا يريد الديمقراطية في أي بلد عربي، وأن المقاومة حق لكل مظلوم وهي ضرورية حتى للحل السلمي. دكتور داود، مرحبا بك. أهلا. دكتور، تقول في إحدى مقالاتك ما يلي: العدالة هي مبرر لوجود المحاكم الدولية، والسلم العالمي مبرر لوجود مجلس الأمن الدولي. وسؤالي هو: ما هي العلاقة بين العدالة والسلم العالمي؟ ما هو سبب الإخلال بالسلم العالمي؟ كان سلما عالميا أو سلما محليا، سلما اجتماعيا، مهما ضاقت الحلقة، غياب العدالة، تفشي الظلم هو مبرر أساسي، وهو يكمن وراء كل الخلافات. هدف التركيب الاجتماعي في كل مجتمع هي تحقيق أقصى درجات العدالة الممكنة. فعندما تغيب العدالة، كان في مجتمع صغير خاص أو في مجتمع دولي قوامه عدة مجتمعات، عدة دول، عدة ثقافات مختلفة، ويكون هناك ظلم، تكون شريعة الغاب هي المسيطر، فالسلم يعني أول ضحايا مثل هذه الممارسة. لذلك هناك تناقض جوهري بين السلم العالمي والظلم وغياب العدالة. دكتور، إلى أي حد نضجت عملية إصلاح منظمة الأمم المتحدة وأجهزتها، لا سيما مجلس الأمن المعني في الدفاع عن السلام والاستقرار الدوليين؟ وهنا أريد الإشارة إلى حديث الأكاديميين عن خروج مجلس الأمن في الكثير من قراراته عن القانون الدولي. يعني لماذا حتى الآن لم يعترف بفلسطين؟ أولا، هناك علة بنيوية في ميثاق الأمم المتحدة، وبخاصة مجلس الأمن. مجلس الأمن يعطي دولا 5 امتيازات غير متوفرة للدول الأخرى، أي حق النقد. بمعنى آخر، لا يمكن لمجلس الأمن المسؤول الوحيد عن السلم العالمي والمخول الوحيد في استعمال القوة لبلوغ السلم العالمي، هذا مجلس الأمن. هناك دول 5، دول كبرى، دول مقتدرة إلى آخره، باستطاعتها ليس فقط أن تعطل عمل مجلس الأمن، ولكن باستطاعتها كذلك أن تحمي نفسها من أي مساءلة، وتعطي لنفسها صلاحية لارتكاب أي جرائم دولية، أي مخالفة للقانون الدولي. هذه علة بنيوية عضوية في تركيبة مجلس الأمن في ميثاق الأمم المتحدة. ثم الأمم المتحدة عندما وقع على الميثاق كانت تمثل الحالة الدولية
التي كانت سائدة بعد الحرب العالمية الثانية، وكانت الامتيازات التي أعطيت حق الفيتو هي نوع من مكافأة للدول الحلفاء في حينه. لذلك هنا تكمن العلة الأساسية. الآن بالنسبة للقضية الفلسطينية هناك عدة جوانب. بالدرجة الأولى قامت الأمم المتحدة بقرار التقسيم أولا، وقرار التقسيم ب 48 لم يكن ينسجم مع القانون الدولي في حينه، لكن اعتبر أن باستطاعة الأمم المتحدة أن تقوم بمثل هذا العمل، ونتج عنه حرب بين إسرائيل و بعض الدول العربية المحيطة بإسرائيل في حينه، على أساس أنه الحق الفلسطيني كان ينظر إليه بأنه حق عربي. وهنا علة أخرى في تقلص الوضع العربي والمصلحة العربية إلى آخره. فالحق الفلسطيني، ولكن فيما بعد اعترف للفلسطينيين بعدة حقوق، مثلا حق العودة، حق تقرير المصير، ثم كل احتلال ينتج عنه حق للمحتل أرضه، يعني أن يقاوم. إذا حق تقرير المصير يعني حق المقاومة، حق دفاع عن النفس، هو الاستجابة الطبيعية للاحتلال. وفي القانون الدولي يعتبر المحتل أرضهم يعتبروا محقين في استعمال القوة لتحرير أرضهم، والقانون الدولي هو في جانبهم. الآن عندما ننظر للوضع الفلسطيني ندرك إلى أي مدى تقاعس الفلسطينيون من ضمن قياداتهم. طبعا الشعب الفلسطيني قام بتضحيات بشرية لا يمكن أن يتصورها عقل. لا أعتقد أن هناك شعب ظلم على مدة عقود كما الشعب الفلسطيني، لكن نكب يبدو ببعض القيادات، ونكب بمجتمع عربي يزداد تفككا. هذا التفكك العربي وهذا التفكك في الداخل الفلسطيني كان الإجابة غير الطبيعية لفجوة أساسية في القانون الدولي، في التنظيم، في النظام الدولي الذي على رأسه مؤسسة مثل مؤسسة الأمم المتحدة ومجلس أمن يعطي امتيازات لبعض الدول تمنع القانون الدولي من أن يمارس بشكل طبيعي، بشكل محق. القانون الذي لا يطبق بشكل متساو، المساواة أمام القانون هي مبدأ أساسي. القانون الذي لا يرعى هذا المبدأ ليس أهلا لأن يدعى قانونا. فمن هذه الناحية التصرف أو النظام الدولي يشكو نقصا كبيرا، وهذه العلة علة بنيوية كما قلت منذ قيام الأمم المتحدة. دكتور داود، ألا تعتقد أن من مصلحة الشعوب العربية أو الشعب العربي وكذلك شعوب العالم الثالث والشعوب المضطهدة أن تتم إعادة هيكلة مجلس الأمن وإعادة هيكلة التمثيل في داخله، وكذلك الامتناع عن حق الفيتو والعمل بنظام الأغلبية؟ ليس فقط من مصلحة الشعب العربي، من مصلحة العدالة الدولية أن يكون هناك تغيير جوهري في النظام الأمم المتحدة ومجلس الأمن على وجه التحديد. أولا يجب أن يعكس مجلس الأمن المستجد على الصعيد العالمي. هناك دول نشأت وتطورت وامتدت قدراتها، يعني اليابان، الهند، البرازيل، ألمانيا، يعني أصبحت قوى تفوق اقتصاديا وطبعا شعبيا والى اخره بعض اعضاء
لها امتيازات في مجلس الأمن، ثم عملية حق النقد، حق الفيتو، هذا الامتياز على الأقل يجب أن يكون هناك أداة لإلزام هؤلاء عندما يمارسون هذا الحق أن لا يكون ذلك يتناقض مع القانون الدولي، وأن تكون هناك وسيلة لمراجعة محكمة العدل الدولية التي هي جزء من النظام الدولي ولصيقة بالأمم المتحدة، أن تستفتى ببعض قرارات مجلس الأمن من قبل المعنيين بهذه القرارات. لكن يبدو أن تعديل ميثاق الأمم المتحدة يفترض قبول هؤلاء الذين لديهم امتيازات، ولذلك وهذه هي العقدة الأساسية، لذلك لا يعدل ميثاق الأمم المتحدة بما يخدم العدالة الدولية وبما يخدم مصلحة السلم الدولي. دكتور داود، ألا تعتقد أن المبادئ الأساسية التي يقوم عليها القانون الدولي، وخاصة مبدأ عدم استخدام القوة واحترام سيادة الشعوب وحق تقرير المصير وما إلى هنالك، بدأ مهمشا نتيجة لسياسة أمريكا التي تتبع الإملاءات في العلاقات الدولية بدلا من التوافق في الإرادات كما كان سائدا في الفكر القانون الدولي إبان الاتحاد السوفيتي؟ هذا صحيح. الذي جرى والذي يجري على الصعيد الدولي أن الولايات المتحدة كما ذكرت تستغل امتيازات لها، وباستطاعتها من خلال استغلال هذه الامتيازات أن تعطل القانون الدولي. يعني الولايات المتحدة لا تستطيع أن تحل قانونها، وليت ذلك ممكنا، لأن القانون الأمريكي الذي يطبق على الشعب الأمريكي يحفظ بعض الحقوق ويطبقها بدقة. لكن ما تفعل الولايات المتحدة هي تعطيل القانون الدولي ومنع تطوره بشكل يتلائم مع مصلحة دولية، مع السلم الدولي العالمي ومع العدالة الدولية. هنا تكمن العلة الأساسية كما أعتقد. دكتور، كيف تفسر رفض الولايات المتحدة إبرام اتفاقية إنشاء المحكمة الجنايات الدولية؟ ألا تعتقد أن واشنطن تريد بهذا الرفض أن تطلق لنفسها العنان في ارتكاب المزيد من الجرائم والمجازر بحق الشعوب ولا سيما في العالم الإسلامي؟ هذا نوع من الإمعان في ممارسة المعايير المزدوجة بالنسبة للولايات المتحدة. الولايات المتحدة كانت من الدول التي لعبت دورا أساسيا في التفاوض بشأن اتفاقية روما، ثم غيرت رأيها ولم تنضم، خاصة في عهد الرئيس بوش الثاني، وقامت ليس فقط لم تنضم، اتخذت مواقف عدائية من هذه المحكمة، فطلبت من بعض الدول أنها إذا كانت سوف تنضم لهذه المحكمة عليها أن توقع اتفاقيات خاصة مع الولايات المتحدة تمنعها من اللجوء إلى المحكمة الدولية فيما يتعلق بجرائم ممكن أن ترتكب من قبل عسكريين أو مواطنين أمريكيين. يعني اتخذت مواقف عدائية من محكمة الجنايات الدولية، لكنها لا تتورع في نفس الوقت عن أن تقوم بنشاط داخل مجلس الأمن لإحالة بعض الحالات، بعض الجرائم التي تستنسبها على محكمة الجنايات الدولية، بالرغم من أنها هي في حصن، في نوع من المناعة من أي مساءلة دولية. طبعا هناك ازدواجية في استعمال
المعايير بالنسبة لتطبيق القانون الدولي، وهذا واقع على الأرض مع الأسف. دكتور داوود، القوات الأمريكية غادرت العراق عمليا وتركته فريسة للتناقضات الطائفية والعرقية والإثنية وغيرها، ونفس الشيء فعلت قوات الناتو في ليبيا عندما قضت على العقيد القذافي. ألا تعتقد أن مجلس الأمن الدولي الذي شرع التدخل العسكري في ليبيا أنه مطالب في المساهمة في تطبيع الأوضاع هناك وإيجاد أرضية سلمية؟ أنا أعتقد أن مجلس الأمن الدولي عليه من وجهة أخلاقية ومن وجهة قانونية، لأن ما يجري الآن في ليبيا لا يختلف كليا ولا يختلف بشكل جوهري عما سبق التدخل الناتو، التدخل العسكري لتغيير الأوضاع في ليبيا، لإنشاء القيام بانقلاب إلى حد ما في الداخل الليبي، وأن هناك جرائم ترتكب. وعلى مجلس الأمن إذا كان تحرك بالدرجة الأولى لأسباب إنسانية، نفس الأسباب الإنسانية يجب أن تدفعه لوضع حد لهذه الجرائم. ولكن هذا دليل إضافي على أن المجلس الأمن هو مطية لمصالح وإرادات الدول المقتدرة صاحبة القرار فيه. دكتور، بما أن هناك إجماع دولي على اعتبار الاستيطان اليهودي في الأراضي الفلسطينية محتلة عملا غير شرعي، ما الذي يتوجب عمله من وجهة نظرك لجعل الاستيطان جريمة يحاسب عليها القانون الدولي وتستدعي التدخل والتوجه إلى محكمة الجنايات الدولية؟ أولا، قبل أن نصل إلى محكمة الجنايات الدولية، مجلس الأمن والجمعية العمومية في الأمم المتحدة اتخذوا قرارات عديدة باعتبار كل هذه المستوطنات غير شرعية. وكما ذكرت سابقا، محكمة العدل الدولية اتخذت قرارا كذلك، وهي ربما كانت أهم مصدر قضائي في العالم، تعتبر فيه أن جميع هذه المستعمرات وبما فيه المستعمرات والأعمال التي تقوم بها إسرائيل في القدس الشرقية لا أساس ولا مسوغ قانوني لها. فهذا المجلس الأمن عليه على الأقل أن يطبق قراراته، فإذا طبق قراراته بإنهاء الاحتلال يكون قد منع الحالة التي ينتج عنها نوع من ممارسة إضافية ضد القانون الدولي، وهي الممارسات غير الإنسانية كارتكاب جرائم ضد الإنسانية بحق الشعب الفلسطيني الذي له حق المقاومة وإنهاء الاحتلال. هذا حق مقدس، حق تقرير المصير، حق الدفاع عن النفس في حالة الاحتلال. وهذا هذا الأمر الذي يجب اللجوء إليه، لأنه الاحتلال بحد ذاته هو جرم، هو عدوان، هو عمل غير قانوني يجب إزالته. من هنا نبدأ، وليس إنه نسمح لطرف بممارسة الاحتلال العمل غير القانوني وثم نحاول أن نحاسب هذا الطرف على الجرائم التي يرتكبها. على مجلس الأمن أن ينهي حالة الاحتلال، وعلى الجانب الفلسطيني والعربي أن يقوموا بجميع الجهود لبلوغ هذه الغاية. دكتور، لجنة القاضي اليهودي جولدستون أعدت تقريرا دان الجرائم الإسرائيلية التي ارتكبت إبان الحرب على غزة. ما مصير هذا التقرير أولا؟ وثانيا، لماذا لا يجري العمل على استخدامه كأساس لمحاسبة إسرائيل؟ هذا هنا تكمن دليل إضافي للعلل البنيوية وعملية إساءة استعمال الحق. الولايات المتحدة والدول التي تلجأ إلى الامتياز الذي تتمتع به حق الفيتو تمنع المؤسسات الدولية من ممارسة وظيفتها
الطرف الذي أنشأ هذه اللجنة ما دعي لجنة جولدستون وتقرير هذه اللجنة هو المجلس الدولي الإنساني التابع للأمم المتحدة، والذي يعود كمرجعية يعود إلى مرجعيته التي هي الجمعية العمومية في الأمم المتحدة. التقرير هو تقرير هذه اللجنة، ويجب على مجلس الأمن، وما قاله هذا التقرير أنه نرجو من مجلس الأمن أن يقوم ببعض الخطوات التي استنتجناها من خلال تحقيقنا، فتقف الولايات المتحدة وتمنع مجلس الأمن بتنفيذ ما قررته لجنة هي انبثاق عن الأمم المتحدة، وهدفها إحقاق الحق أو بعض الحق خاصة بالنسبة للفلسطينيين. وكون الولايات المتحدة وسوى ذلك تمكنوا من القيام بذلك، هذا دليل الضعف العربي في المطالبة بالحقوق العربية وضعف في الموقف الفلسطيني. أنا أعتقد أن ما قامت به السلطة الفلسطينية بالذهاب لمجلس الأمن للاعتراف بعضوية كان خطأ. كان يجب أن تذهب إلى الجمعية العامة وتطلب الاعتراف بها كدولة عضو، كما كانت سويسرا وكما هو الحال بالنسبة لدولة الفاتيكان، وهذا كان يعطيها حقوقا عديدة لممارستها بالنسبة للدخول ببعض الاتفاقيات الدولية التي تحمي الشعب الفلسطيني، وكانت تدرك أن الولايات المتحدة سوف تذهب باتجاه الفيتو، لكن هذا أمر آخر ربما. دكتور، نتحدث عن إسرائيل التي تعتبرها واشنطن رمزا للديمقراطية في الشرق الأوسط. الكنيسة الإسرائيلي صدق مؤخرا على قانون منع الشمل، وينظر في قانون ذات صبغة عنصرية بحتة مثل قسم الولاء ومنع الآذان وغيرها. ألا تعتقد أن حان الوقت أمام المجتمع الدولي أن يؤكد على القرار السابق الذي اتخذته الجمعية العمومية في الأمم المتحدة يعتبر الصهيونية شكلا من أشكال العنصرية؟ هذا قرار الأمم المتحدة بإعلان إسرائيل دولة عنصرية كان لا يجب الرجوع عنه، وإذا حصل ذلك حصل مع الأسف الشديد بموافقة السلطة الفلسطينية عليه. فلم تتوقف إسرائيل في ممارستها العنصرية تجاه الشعب الفلسطيني. هناك علل ممكن أن نشكو من سلوك المجتمع الدولي وإلى آخره، لكن بالدرجة الأولى يجب أن نقوم بما علينا كشعب فلسطيني وكشعب عربي له حقوق واضحة معترف بها في الداخل الفلسطيني. يمكن قبل أن نعرف أن العلة البنيوية في النظام الدولي في مجلس الأمن بشكل خاص تعطي إلى حد ما تستبدل القانون الدولي بشريعة الغاب، وشريعة الغاب تقتضي بممارسة ما نتمتع به من قوة، ولدينا قوة، ولدى العرب قوة، ولدى الفلسطينيين قوة، اتحادهم قوة، الإرادة المشتركة قوة ممكن أن تعدل في الموقف الدولي، لكن مع الأسف الشديد لا نقوم بما علينا من هذه الناحية. دكتور داود، باختصار شديد، كيف تنظر إلى مستقبل منظمة الأمم المتحدة وبرأيك ما هي آليات إعادة هيكلة هذه المنظومة؟ أنا أعتقد أن الأمم المتحدة وقرارات الأمم المتحدة تكتسب قوة معنوية من خلال فعاليتها بالنسبة لماذا؟ بالنسبة لما أنشئت من أجله. أنشئت للحفاظ على السلم العالمي. كيف؟ في تطبيق مبادئ العدالة والقانون الدولي. بقدر ما تبتعد الأمم المتحدة ومجلس الأمن بالدرجة الأولى عن الالتزام بما
يجب أن تقوم به تفقد السلطة المعنوية وتفقد أي احترام لها، وتصبح علة عوضا عن أن تكون وسيلة من وسائل التطور البشري، من وسائل الحفاظ على السلم العالمي والمساعدة على نمو المجتمع الدولي. طالما أن هناك إيرادات ومصالح شخصية لبعض الدول المقتدرة تمنع تعديل الميثاق بما يتلائم مع التطور العالمي وما يتلائم مع مبادئ العدالة الدولية، طالما المستقبل مظلم. كيف يمكن أن نصل إلى ذلك؟ هناك الكثير من ما يجب أن تقوم به منظمات حقوق الإنسان، منظمات المجتمع الدولي إلى آخره. دكتور داود، شكرا جزيلا لك، الوقت انتهى. أعزائي المشاهدين، شكرا على المتابعة. راسلونا على بريدنا الإلكتروني support@rttv.ru، وإلى اللقاء. شكرا لك.